فأصبح المرأة الأمة فيها 3 مذاهب. المذهب الأول الظاهرية، وقول عند الشافعية عورتها كعورة الحرة. المذهب الثاني مذهب الجمهور، عورتها من نصير الركبة. المذهب الثالث قال به الإمام مالك والإمام أبو حنيفة، وقول أيضا عند الحنابلة في رواية إن ما عدا الأطراف، يعني الرأس ليس عورة، والذراعين والساقين ليس عورة. في المرأة هي الأمة. ولهم دليل في حديث رواه البيهقي ورواه الدارقطني، واحد عن عمرو بن شعبة عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا باع أحدكم عبده أو أمته فلا ينظر إلى عورتها من موضع الإزار إلى الركبة. وفي حديث ثاني روى برضه البيهقي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من اشترى جارية فلينظر إليها ولا ينظر إلى عورتها، وعورتها من معقد الإزار إلى الركبة. ملك اليمين هحكي لحضرتك عليها دلوقتي. بس الاول حجاب ملك اليمين زيها زي الرجل، لحديث رسول الله عليه الصلاه والسلام: عوره الرجل ما بين سرته وركبته، وعوره الامه كعوره الرجل. هي زيها زي الرجل. الامه دي اللي هي ملك اليمين. لو دارت ما بين السره والركبه بعد كده هي حره تظهر ما تظهر وتغطي اللي تغطي. وفوق السره مش عوره. مش عوره، لحديث رسول الله: وعورة الأمة كعورة الرجل. خلاص، يعني حضرتك انت قاعدة ما شاء الله اهوت، كشف شعرك، جزء من دراعك باين، جزء من صدرك باين، كل ده حلال لملك اليمين. حرام للي ما هياش ملك يمين. لا بس انا كفي باين، شعري باين، بس حضرتك بتقول مصيبة. تقول فوق السرة مش حرام، يعني لو الست لبست مثلا جوب ونزلت الشارع يبقى كده عادي. لملك اليمين حلال ولا شيء عليها طالما تغطي ما بين السرة والركبة.